وانا مين عشان اموت؟ انا لا في ايدي كرباج ولا مكبوت، ده انا ديكتاتور صغير يا دوب لسه في حضانه، بتهج اول حروفي في القهر والاهانه، ومن كتر خوفي من خوفي من الجبانه والكذب والخيانه قلت اعمل ديكتاتور، ولو اني لسه لي كتير عشان اكمل علام واخد في ايدي الشهاده شهاده ديكتاتوراه، والعب لعب الحواه وافسد الحياه وادوس على الجباه واشعل الحرايق واظلم الخلايق واطيح في خلق الله. كارمن هي اللي حره وانا الديكتاتور، وانتوا عايشين كماله ولا عايشين عواله ولا كمال الطابور؟ كارمن رمز الحياه وانا اللي شرير وقاتل، الدنيا من البداية محترفة في صناعة الشخص الديكتاتور، من يوم بدء الخليقة مش قادرة تحمي حق ولا قادرة ترد ظلم ولا قادرة على الحقيقة ولا تمنع ديكتاتور من كل صنف ولوم من قهره للعباد. تعالوا نشوف ونقرا في كتاب الإنسانية أنواع ملهاش نهاية من الديكتاتورية، في ديكتاتور سياسي وديكتاتور حماسي، في ديكتاتور حواري وديكتاتور قراري، في ديكتاتور فظيع وديكتاتور وضيع وديكتاتور رقيع، في ديكتاتور ذكي وديكتاتور غبي وديكتاتور عبيط، في ديكتاتور حويط وديكتاتور قليل، في ديكتاتور مهزق وديكتاتور ملزق، في ديكتاتور شقي وديكتاتور عافي وديكتاتور عجوز، في ديكتاتور شجاع وديكتاتور جبان وديكتاتور زمان غير ديكتاتور الزمان ده. الديكتاتور زمان كان زي جنكيز خان وهناك وريتشارد وموسوليني وهتلر، الديكتاتور معشش في ودان التاريخ وفي قلب الانسانيه، وكل واحد فينا جواه ديكتاتور، بصوا على اي حد وحققه هتلاقوا موجود اهو تحت جلده بقى ديكتاتور. انا عشقت كارمن، كارمن لحن الحياه والحريه البريئه والاغنيه الطليقه بتهرب من سناني للنبي الاولاني اللي مخلف ديناصور، سايبين الكون بحاله بظلمه وبظلامه وجايين عليا انا وتقولوا الدكتاتور وظلمت الانسانيه، وكارمن نبيله ضحيتي الجميله قتلها الدكتاتور. ايوه قتلتها، كارمن قالت لي لا وانا نويت لي ليت هقتل البت دي قتل ملوش ليه، يعني اقتل الحريه. ايوه قتلتها. طب انتوا عملتوا ايه؟ ساكتين من بدري ليه؟ ما قلتوش لا ليه؟ عشان ما بتقولوش طلعنا نقرقوش ومليان عفركوش، ده غير اللي ما نعرفوش من كل شكل ولون. بالسم انا ابقى مين؟ انا ابقى مين في وسط دول؟ ده انا ديكتاتور الاستابيليا عند معلم كبير بيامرنا نفذ وانتوا هو ساكتين، ده انا بتلكك بيكم واتعكز عليكم وهشمل لسه فيكم انكم تقولوا لا. اصرخ اصرخ بعلو صوتك وانا هقول معاك، قولوا لا للحروب، قولوا لا للتآمر، قولوا لا للجماعه، قولوا لا للخيانه، قولوا لا للخنوع، قولوا لا للخداع، قولوا لا للي باع ولسه هيبيع، قولوا لا والسلام.